منين المعلم كتصيفطوا لواحد القنت وما عنده حتى فين يسكن، ما عنده لا دوش لا طواليت لا والو، هادشي راه يحس في القلب. هذا انا نجيبو يبقى واقف في الشارع ويغوت ويقول بغيت حقي، ما نخليش يقول. هذاك اللي علمني انا نقول حقي راه هو المعلم. المعلم هو اللي علمني ما هي العدالة الاجتماعية. المعلم انايا هاد الايام الاخيرة المعلم تعرض للعنف، المعلم تعرض لسوء الاحترام، المعلم تعرض لبزاف د الحوايج. المعلم اش غنقول لك، ملي كنقول المعلم راه غادي حتى الاستاذ الجامعي. المعلم يتقاضى اجرا كيطيحها في غرامة على وحده راقصه ولا مغنيه، حرام. هذا انا تنقول حرام. انا مستعد من غدا الا كانوا الدولة باغيين يفرضوا علينا كاع، يفرضوا علينا، انا شخصيا من اولاد الناس يفرضوا علينا ضريبة خاصة اللي تعطى للمعلم، انا قابله. ولا بغاو العدد ديال الناس يقبلوا هذه الفكرة، وهذه الضريبة تمشي لصندوق خاص بالمعلمين والاساتذه وتعطاهم هذيك الفلوس، لانهم هما ملي كيولي المعلم تيقري، لان هذا موضوع كبير. ملي كيولي المعلم تيقري الامة كلها وما قادرش يقري ولادو، هذه راه خطيرة. هذه ديال الكزار وكيتعشى باللفت. انا كنعرف معلم مسكين تيقري ولاد الناس، ولكن ولادو ما قادرش يقريهم، كتاب الكتوبه ما قادرش يشريهم اليوم في بعض الاحيان، لان ظروفه ما كتسمحلوش، لانه كاري. المعلم كيفاش بغيتي هذا يركز ويقدر هذا؟ وهذه كلها اشياء. معلمين بزاف اللي ما عندوش حتى مسكين حتى الطوموبيل، كيجي في موتور ولا كيجي، كيفاش غادي ينال الاحترام ديال التلاميذ وهو كيتزاحم معاهم في الطوبيس؟